ازيكم عاملين ايه؟ انا ياسمين عبيد، ايفنز اوفيشال ميك اب ارتست. النهارده عايزه اوريكم تريك لذيذه قوي هنعملها بالليبستيك بتاعنا، وهي ان احنا ازاي ممكن نحول اي ليبستيك عندنا مات لايلاينر زي ما انا عامله دلوقتي. طبعا احنا عارفين الشيدز بتاعه المات ليبستيك كتيره جدا في ايفن، فممكن نعملها باي لون مفيش مشكله ايا كان اللون اللي عندنا، ونكون بس عندنا الاي شادو بتاعه علشان نعمل ماتيفاينج للايلاينر ان هو ما يسحش، ونعمل له سيتنج بالباودر. زي ما احنا عارفين دايما لازم بنعمل اي حاجه ليكويد بنعملها سيتنج بالباودر. فالنهارده كل اللي انا هحتاجه عشان اعمل اللوك دي هي الليبستيك بتاع مارك، انا اخترت اللون ده، وهحتاج الباليت بتاعت مارك اللي فيها برضو اللون ده، اوكي، وهحتاج انجل براش خلاص علشان اعمل اللوك دي. خليكم معانا لحد اخر الفيديو عشان تعرفوا ازاي ممكن نحول الليبستيك بتاعنا لايلاينر. Just a girl, keep walking on tall, yeah, show the world. Don't cover your flaws, they're part of who we are. Got nothing to hide, just wear it with pride, wear it with pride. All my girls feeling so good, feeling so good, feeling so good. All my girls looking so good tonight. Of the crowd.